على زين ارجعوا واستعجل لنا ابوي. افتح هذا طلع بيبسي، طلع بيبسي. افتح المبارد ابوي. تفضل تعشوا ابويا رحم الله والديكم. ثوار من الابطال الصامدين. علينا ابويا ترى عن كده. خلص صورة ابو محمد ابو طيبة اعطيتوه؟ اي هسه راح اخلص. لا لا مو هاي ويا رحم الله والديكم واللي يكمل يقرا سورة الفاتحة على روح شهداء ثورة تشرين.